وأذكر مرة كتبت على قضية المدينة النبوية وقلت هذه من تخاريف الصوفية، وجاءتني هجمات من الداخل من الخارج، حتى بعض يعني من أهل العلم في الرياض من إخواننا القضاة وكذا، وقالوا كيف تقول هذا الكلام؟ قلت هذا كلام العلماء. المدينة النبوية إلى القرن العاشر ما كانت تسمى المدينة المنورة أبدا، ولو تتبعت كل الكتب العشر القرون الأولى تجد المؤلفين يقول مدينة نبوية مدينة نبوية. أول من اخترع هذا الصوفية. الأمر الثاني بناء على زعم أنه يخرج من القبر نور، أن المسافرين كانوا قديما إذا جاءوا المدينة يهتدون إلى المدينة بالنور اللي يخرج من القبر. والله القبر ده النور ده ما يخرج إلا من رؤوسهم، ما لا في نور ولا في شيء. ثم هذا مخالف، تسميتها بالمدينة المنورة مخالف لحديث أنس، يقول لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم كل شيء أضاء، ولما مات كل شيء إيش؟ أظلم، فكيف تسميها منورة بعدها؟ ثم يقول الشيخ ابن عثيمين أيهم أشرف المدينة، أن تضاف إلى النور ولا تضاف للنبوة؟ للنبوة. بارك الله فيك.